مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ اليوم داخل الصحون هذول في عنا اوراق، وراح يكون الجزاء هون. تفرجوا مثل ما شفتوا، راح يكون في عنا بيض. والله لا طق على والله انت ولا معلش. يلا اصدقائي خلينا نبلش. يا رب خلينا Let's go. هلا راح نبلش بالتحدي، نبلش من عند حمودي. اختار حمودي. يا بسم الله، يا الله يا كريم. اول شغله سبحان الله، يا سبحان الله. ضربني امبارح مو؟ ضربني امبارح مو؟ اكلتها يا حمودي. اصدقائي هاي خلصت معنا. اقسم بالله اسوي لك سوي لي وعوة، اكلت البيضة وراحت علي. لو كنت الطحين بوجهك. يلا يا جدودي بسعوا لي. لا طحين. دقيقة بس، دقيقة بس دقيقة، والله العظيم. تعال تعال تعال، انت البيضة ها؟ صدمة كبيرة يا والقلب. معلش سوي هيك مو مو ضحك ضحك عليهم. يلا معلش. اصدقائي اليوم احنا راح نكمل التحدي. الدور عند احمد، يلا بسم الله. اخيرا لك بصل، والله تاكل بصل. يلا عرفت والله لا حطها. يلا قطع. اسمه الجمل. كمل. نو قطع. نو نو بعدين. نو بعدين. يلا شوف هالكاميرا. اكلها الاستاذ احمد. شلون تقول لي تقول جمل؟ يلا اصدقائي الحين نكمل بالبعده. دور عندك حمودي. اسكت يا رب تجيك الفليفله لحد. يا رب اسكت. يا الله ليه ليه؟ تاكلها كلها. ترى حطت. يلا يلا. ما شاء الله ديناصور. نار نار يا يلا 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 يلا. والله نار. يلا انا شغل مهبل. تاكلها كلها. هذا ثلاثة، اذا ما اكلت رقم خالص. واحدة كبيرة يلا. لا تاكل واحدة كبيرة يلا. عمة كبيرة يلا. الدور عندي. ظلت اصدقائي الليمونة والبسكويت. يا الله يا رب يا رب. احمد لك البسكويت هذا زمان وانت. ليمون بسكويته. هاي كانت بيض. بسكويته يا اخي، انت ما تعرف ايه ايه بسكويت. اعطيني البسكويت. جت والله جاب بسكويت. والله انا ما اعطيتني وحده. ايوه انا انام فوق. والله والله اقعد على جنب. هاي طلعت لي حبيبي. حظي. بيض وطحن. شنو النقطة؟ ليش؟ لذيذة. منعول كيف في وحده؟ والله مكتة. هاي خلونا نصور. كيف قلنا وحده؟ خلونا نكملها بعدين. مو جاي تصور. الزلمة الأخيرة يا أحمد. انا لا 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 قطك. افتح المك، المك كبير، افتح افتح افتح. ها اي قطه قطه يلا قطه. لو تنطيني لا هذا سلوك سلوك جمل. إيه، كابله كابله كابله. لا لا نبع. بس لا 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 احنا لا، لا، ما لا. قرطت. يلا النوب. واخيرا وليس اخرا. اصدقائي لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe وتشتركوا بالقناه. وين وصلنا لنهايه الحلقه؟ خليني احكي يا اخي. Bye.